أنا تعرضت لإصابة في عملي قطع كامل في وتر العضلة الرباعية في الفخذ الأيمن، وتم التشخيص الخاطئ في إحدى المستشفيات الخاصة في الغردقة. عندنا في قسم العلاج الطبيعي بنؤمن إن نجاح خطة علاج أي مريض بتعتمد على التشخيص الدقيق والتقييم العلمي المبني على أسس علمية، ثم وضع البروتوكولات العلاجية المناسبة لكل مريض. استاذ ايمن، لما جالنا قسم العلاج الطبيعي بيشتكي من تمزق في وتر العضله الاماميه، بعد الكشف عليه لقينا انه قطع كامل مش تمزق. توجهت للدكتور تامر الهادي وتم اكتشاف التشخيص الخاطئ، وحولني دكتور عظام وعملت عملية فورا لإصلاح قطع في وتر العضلة الرباعية الأمامية. ويتم تنفيذ البروتوكولات العلاجية من قبل أخصائيين ذو كفاءة متميزة موجودين معنا في قسم العلاج الطبيعي. ومنها توجهني للدكتور إسلام عبد القادر لعمل جلسات العلاج الطبيعي. رجع لنا تاني بعد العمليه عشان نبدا مرحله التاهيل، وباستخدام احدث الاساليب والبروتوكولات العلاجيه قدرنا نوصل لنتيجه كانت مرضيه جدا لي ولينا. والحمد لله تم شفائي ورجعت لشغلي في حالة كويسة ومطمئنة جدا. ودي بعض قصص النجاح من قصص نجاح كتير عندنا في قسم العلاج الطبيعي. وحابب برضو أضيف إن احنا لا نقتصر على حالات الأعصاب أو حالات العظام، بل فتحنا مجالات جديدة تخص العلاج الطبيعي، زي مشاكل ضعف عضلات الحوض اللي بتؤدي للسلس البولي، أو مشاكل التورمات الليمفاوية. للاستفسار في أي حاجة تخص المجالات دي زورونا في عيادات أندلسية رشدي للكشف عن حالاتكم.